الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله الله. ناديت وقلبي منكسر يا رب العزة خذ بيدي يا حي ويا قيوم ومن ينجي المهموم من الشدد. يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا رب الأكوان الواحد نسعى لرضاك ونجاهد. يا رب أغثنا واحفظنا من شر الحاقد والحاسد. يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا مولانا يا ذا الكرم أنت المتفضل بالنعم. يا ربي أدعوك لترحم عبدا قد جاءك بالندم. يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا معز يا الله جئتك ضمانا فارويني إن شئت إيمانا واجعل لي نورا في دربي يعطيني في الدرب أمان. يا معز يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حكم يا الله يا عدل يا الله يا لطيف يا الله يا خبير يا الله يا حليم يا الله من عدم خلق الأكوان وحباها خيرا وأمانا وأتى بالناس إلى الدنيا ولدين الإسلام هدانا. يا عظيم يا الله يا غفور يا الله يا
يا شكور يا الله يا علي يا الله. يا كبير يا الله يا حفيظ يا الله يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله. الكون جميعا مجده وجماد الأرض يوحده، قد وعد الرحمن فابشر بالجنة يا من تعبده. يا جليل يا الله يا كريم يا الله. يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله. يا واسع يا الله يا حكيم يا الله يا ودود يا الله يا مجيد يا الله. يا رب بحق القرآن نور قلبي بالإيمان، واعفو عن أخطائي يا من تصفح بالعفو عن الجاني. يا باعث يا الله يا شهيد يا الله. يا حق يا الله يا وكيل يا الله. يا قوي يا الله يا متين يا الله يا ولي يا الله يا حميد يا الله. هو منشئنا هو خالقنا هو عاطينا هو رازقنا، ليس له في الملك شريك، هو رب الناس ومالكنا. يا محصي يا الله يا مبدئ يا الله. يا معيد يا الله يا محيي يا الله. يا مميت يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله. قرآنك ربي يهدينا ومن الشيطان يحمينا، لو نحفظه فسيحفظنا ويعلمنا ويربينا. يا ماجد يا الله يا واحد يا الله. يا صمد يا الله يا قادر يا الله. يا مقتدر يا الله يا مقدم يا الله يا مؤخر يا الله يا أول يا الله. يعلم أسرارا نكتمها ويرى ما أخفاه القلب،
يسمع بالليل مناجاة ويلين لقوته الصلب. يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله. يا باطن يا الله، يا والي يا الله. يا متعال يا الله، يا بر يا الله، يا تواب يا الله، يا منتقم يا الله. احتار فؤادي في الدنيا والأمل أقل من اليأس، أدعوك بدمعي ورجائي يا رب انصرني على نفسي. يا عفو يا الله، يا رؤوف يا الله. يا مقسط يا الله، يا جامع يا الله. يا غني يا الله، يا مغني يا الله، يا مانع يا الله، يا ضار يا الله. يا مالك سعدي وشقائي، أدعوك بكل الأسماء أن تقبل مني أعمالي، يا سامع بالليل ندائي. يا نافع يا الله، يا نور يا الله. يا هادي يا الله، يا بديع يا الله. يا باقي يا الله، يا وارث يا الله، يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله.